السلام البنات، مرحبا بكم في vlog جديد. غتسمعوا الغوات حيت داكشي الهايله. انا ما عرفتش منين نبدا لكم صراحة هذا ال vlog، كنت باغا نبداه في الدار ولكن عرفتي vraiment tellement زربنا وداكشي ما لقيتش الوقت. Bon انا déjà لبست، درت un maquillage هكا ب la palette ديال Soph X ديال Makeup Revolution، وهذا هو القفيطه اللي كنت خيطت على عند الخياطه، كنت déjà بارطاجيتو معكم. Genre هذه كانت غير كسيوه، المهم ما درناش في شي. Je suis très très satisfaite du résultat ديال القفطان، عجبني. راكم عارفين بعض المرات كنبقاو نتخيلوا شي حوايج وكتمشي عند الخياط كيطلع لك شي حاجة ماشي هي هذيك. المهم انا غادي نحاول نلقى شي واحد اللي يصورني باش تشوفوا le look كامل. شعري صايبتو هكا غير bouclé في الدار، المهم هادشي كله صاوبتو صراحة غير راسي tellement كنا مزروبين ما بقاش vraiment الوقت. Bon انا غنشوف شكون غيصورني باش نصور لكم اللبسه كاملة ان شاء الله. محلول يا ليلى، قفطانك محلول، قفطانك محلول يا ليلى، قفطانك محلول، ياك ما وصل له حاجة قول لي راني كل مهبول. قفطانك محلول يا ليلى، قفطانك محلول، قفطانك محلول يا ليلى، قفطانك محلول، ياك ما وصل له حاجة قول لي راني كل مهبول. راني كل مهبول، راني كل مهبول، راني كل مهبول، راني حبك من اليوم بداني، طالك محلول شهاني باش بدك واش نقول. قفطانك محلول يا لالا، قفطانك محلول. Alors عارفاكم بزاف بكم غادي تسولوني على les accessoires اللي استعملنا في ليلة الحنة. غادي نبداو بهاد les bracelets اللي كيديروهم كاع البنيتات وكاع الناس اللي كيكونوا حطارين معنا. Donc une fois كتحلي ولا كتنقش كيركبوا ليها un bracelet. هادو قرانات صغيورين اللي كنعطيو للضيوف ديالنا فاش كيجيو. وهاد les boîtes هادو عامرين ب chocolat. Donc فاش يكونوا غاديين الناس ولا صحابات ديال العروسة وداكشي، كل واحد كيدي وحده comme souvenir كيبقى عنده. وهاد les accessoires كنا خديناهم من عند هذوك الناس اللي كيبيعوا الحنة والتمر. المهم في السكاكين، في الهبطه ديال السكاكين راه كاينين وحدين مختصين غير في التمر وداكشي، هما اللي كيبيعوا هادشي. À part ça راكم شفتوا النكافه شنو جابت معاها في الطبيقه، كيكون الورد، كيكون الحنة يابسة، الشبه والحرمال، الحنة اللي غتحني بها et cetera. Re donc انا رجعت معكم، حبست شي شوية من الشطيح والرديح عيينا. المهم شوفوا مكياج دلع كلشي مشى، حيدت الحنة ما خليتهاش بزاف. صافي donc غادي نكملوا هاد الليلة هادي ensemble. غادي نتعشاو، غنمشيو نتعشاو دابا، وضروري غنصور لكم الكماله ديال الليلة jusqu'à la fin. غتبقاو معايا هكا الناس المقبلين على الزواج ولا عندهم ليلة الحنة في très très prochainement. J'espère انني نكون عطيتكم des idées هكا surtout على la table، les accessoires اللي درنا وكلشي. وصافي، واي سؤال مرحبا به في les commentaires، ضروري ما كنجاوب كلشي. وهذا ما كان، donc je dis à tout à l'heure. في الليل صافي بقينا غير entre la petite famille و les cousins والزينة طار والبنات، بقينا هاك بالك هاك بالك. المهم ما نعسنا حتى لاش من وقت وصافي. Donc دابا c'est le moment كل واحد رجع لدارو، la routine كترجع، اللي عنده شي خدمة راه كيمشي ليها. ايوا صافي هذا ما كان. ميرسي ليكم حيت كملتوا الفيديو حتى الاخر، شكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم وعلى الحب ديالكم. ما تنساوش تتابعوني على ال compte ديالي ديال انستغرام، والناس اللي مازال ما اشتركوش في القناة ما تنساوش تشتركوا في القناة. كنبغيكم بزاف بزاف، ونتلاقاو من هنا le vlog الجاي ان شاء الله. و je vous fais de gros gros bisous. Ciao ciao, à la prochaine.